نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم آج ہے جمعے کا دن اور بہت ہی بابرکت دن ہوتا ہے جمعے کا دن۔ جتنی اس کی برکتیں ہیں، جتنے فضائل ہیں، جتنے اس کے بتائے گئے احادیث میں برکتیں ہیں، درود شریف پڑھیے پورا دن جمعے کے دن، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہدیہ بھیجتے رہیے، پورا دن درود شریف میں گزار دیجئے، اور جو سورہ دخان ابھی بار بار میں نے بتائی، ابھی پھر بتاؤں گی، اس کی بھی تلاوت ساتھ ساتھ میرے پڑھیے گا، تاکہ آپ کا 8 منٹ کے اندر اندر انشاءاللہ۔ آج جمعہ ہے، اور جمعے والے دن جو شخص بھی سورہ دخان پڑھتا ہے، اس کے لیے 70,000 فرشتے دعائے استغفار کرتے ہیں، اس کے سارے گناہ اللہ معاف کر دیتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں ایک گھر محل بناتے ہیں۔ جو بھی سورہ دخان کو جمعے والے دن پڑھتا ہے، یہ آگے میں پڑھ بھی رہی ہوں، میرے ساتھ ساتھ پڑھتے جائیے گا، میں نے آپ کی آسانی کے لیے ریکارڈ کر دی ہے، تاکہ آپ ساتھ ساتھ پڑھتے جائیں اور اس کا اجر لے لیں۔ 5 منٹ آپ کے پورے نہیں لگیں گے، یہ 7 منٹ کی ویڈیو ہے، تقریباً 7 منٹ بھی آپ کے پورے نہیں لگیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، حمیم والکتاب المبین، انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکۃ انا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين رحمة من ربك إنه هو السميع العليم رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين لا إله إلا هو يحيي ويميت ربكم ورب آبائكم الأولين بل هم في شك يلعبون فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين يغشى الناس هذا عذاب أليم ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين إنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين وأن لا تعلوا على الله إني آتيكم بسلطان مبين وإني عذت بربي وربكم أن ترجمون وإن لم تؤمنوا لي فاعتزلون فدعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون فأسر بعبادي ليلا إنكم متبعون واترك البحر رهوا إنهم جند مغرقون كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين
كذلك وأورثناها قوما آخرين فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منذرين ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين ولقد اخترناهم على علم على العالمين وآتيناهم من الآيات ما فيه بلاء مبين إن هؤلاء ليقولون إن هي إلا موتتنا الأولى وما نحن بمنشرين فأتوا بآبائنا إن كنتم صادقين أهم خير أم قوم تبع والذين من قبلهم أهلكناهم إنهم كانوا مجرمين وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين يوم لا يغني مولى عن مولى شيئا ولا هم ينصرون إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم ذق إنك أنت العزيز الكريم إن هذا ما كنتم به تمترون إن المتقين في مقام أمين في جنات وعيون يلبسون من سندس واستبرق متقابلين كذلك وزوجناهم بحور عين يدعون فيها بكل فاكهة آمنين لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم فضلا من ربك ذلك هو الفوز العظيم فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون فارتقب إنهم مرتقبون